تيسنة سيد يرجع انت ديال عبد الحميد الصوفي يرجع يسكر الفايت يولي سني تشحيت باش يسميك السبب هذا السن ديال الناس يا ولاجر اللي دار ربي سبحانه وتعالى واستذكار الانسان يرى الدرس سفيد اللي حب الدين حب السن زنتي تفقيرين الناس اللي عبد الحميد الصوفي والمجاهد الكتاب الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد الاولين والاخرين وعلى اله وصحابته والتابعين. اما بعد الناس بن ربي عبد الرحمن بن الحسين عبد الحميد بن الحسين الصوفي التمكنسي التقربي ورضي رحمه الله وكسر رحمه الله ورضي عنه امين اللي غزري الكثرة من ما زيدنا يمكن يشلحين ورغري العربيه حبو غتسكر غير كتاب الرساله تشلحين تاثر السنفعان هو اللي كان يشلحين جون تفقيرين اللي غيدا الهم ندين النسي اللي غيبين الاسباب التالي النس الاسباب اللي تتبعان اسك التالي النس يزايد اليدرا اسم الكتابه ديالنا سمي غاس الكتابات تيلا في الرساله استيق ربي النور يكون له ما كيسيت نظر اكيسي تذكر دايت الهمه دين ربي يكمل البيان الدعاء كلي ميال الاسباب التوالف كله اشكو الكتابه ننس مكتوب ننس تولاه خصها نسرس وزم ربي سبحانه وتعالى التزكى بالخاتم الدعاء طلب من ربي يزن يقبل الناس اللي عبد الحميد الصوفي هذا غيحيو ربي يمكني ولا ندني في الايمان اذا اعترف الناس يرزق توسنا نسن اللي قال له خير ما يسيدي ليا رضيت لاغي والحمد لله رب العالمين عبد الحميد بن الحسين الصوفي. لما تسمي الدرس ديال عبد الحميد غير كتاب الناس يبدا سيدي عبد الحميد غير كتاب الناس يوجد كل بزم ما يدير رساله ابن ابي زيد القيرواني يسكر التواخر الكتابه ينفي ريس هكذا الدرما كل الا ما يديوي غير كتاب الناس كان القاعده اللي كان ما متوالف باش وانا يرى كان الموضوع كيجزر النبره من الصفحه يوعد التسرس ديال التنجيز يويد سيدي عبد الحميد الصوفي الترجمه ديال الناس 45 الباب اللي لا غير رساله يزيد المقدمه اللي سكرتها دواوين اللي سيبدا يفسر كي السبب اللي في سكرت الكتابان. اما الخاتمه يكمل سيدي عبد الحميد الصوفي ترجمه التفسير الشرحي في سكر رساله ابن ابي زيد القيرواني من بعد ما ديوي الخاتمه اللي سكر ابن ابي زيد القيرواني باب الكتاب ان اللي غيكمل الكتابان ان ابو محمد عبد الله بن ابي زيد هاتي الويد غايدين ان شاء الله تبناو الكتاب هذا يجي نفعت ان شاء الله هو النيران التسن هو اللي مزين ولا هو الناس يحتاج هو اللي مقورن الا كيسمى الماني الجاهل مسفول كالاعتقاد نس الدين نس اساس تستعمل غير الفرائض نس الوصول الفقه نس الانواع نس اللي كيسون عند الرغائب الادب نضرب بربي هذا اساس ينفعوا كني ولا كني يعاونا غنسكر مايلنا نبدو يسلح في ربي غير يكلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد نبيه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. ستقال خاتمة ستقال خاتمة سيدي بن أبي زيد القيرواني اتصل حربي. أما الخاتمة التفسير تذكر سيدي عبد الحميد الصوفي تدرس باهلة يبدا كيصغر التاريخ كيغير الكتاب الناس وكان السبب اللي كان ربما يسير السبب اللي كان سيدي عبد الحميد الصوفي يسيزرا الخاتميان اللي سكر سيدي ابن ابي زيد القيرواني يستوي كله اي اللي تيقصر التبلغ المعاني. الكتاب والسين قالت تفاوض الدين يترجم لي سيدي عبد الحميد الصوفي قال لي كتاب الزين اسمه اجوبه السيوطي يزرع سيدي عبد الحميد الصوفي كتابات يعجب باهله يري التيارات هو التشحيت باش تفهمي اشكون يسمى كله ما يتعلق بالاعتقاد ولا المعاملات ولا العبادات. الكتابات اللي سولرات ولا انت وفيغت كانيت الدرس سي عبد الحميد الصوفي ويس دي حسن الصوفي اكل كل تشكر السيمول التوريت مثلا كل صبح الدوله العاليه كل اللي غير كان الرنات اشكون كان تيري انسان نقرا الخير هذا تنظيم فهم نسفيت فيز ولكن راه تكسمي غير لك العالم في التروى يا مزال مكتوب عن قنطين اساس نستفيد قال لي سجنا غراس يغلوفا ما يفهم ما يوفى ما يستفيد الخير في كاع البهره نتفرح غير كان الكتابات اللي قالت يلقى 66 نص صفحه 33 توريقت يلقى الحجم اللي مقور السجلات اللي مقورنين اللي غيانا باذن الترام باب الاداره سي عبد الحميد الصوفيه اللي تناول القضاء غير باه ترى رسوم السجلات ولكن السجلات اللي تعلق بالقضاء ولكن غير السجلات اللي مقورين غير توريقين اخواني
الكتاب هذا الثاني قال بلاصي اسقسي الوجاب نسبي كان استيورا سيدي عبد الرحيم السيوطي غنى في بهريج سيدي عبد الحميد الصوفي اشوف كاع اسقسي الوجاب يكمل سيدي عبد الحميد الصوفي هو سيدي قال 23 ربيع النبوي وسوق سنه 329 ديك اللي جوج كان الاخير نس وكان يغار الغلط شكون 1329 حتى يقولوا سيدي عبد الحميد الصوفي نيريكي يزيد يصحى السيكا 1392 اللي وافق 1972 سقسا كان سيدي الحاج مختار الواس ينايي يزدغي كان يصحى سيدي عبد الحميد الصوفي سال كتابات ديال الستينيات يعني الثمانينيات القرن الثالث عشر يبدا سيدي عبد الحميد الصوفي اربعه الناس سياده المقدمه سير الوجود بدا كيزغي كي السباق ما قال السباق اللي غيبدا حتى إن يا ولد سودان يا ولد زوال يبدني تيولد تيمس دروسي وخلي تحت الجان ما سنتي مال أرى سنتي إسفهان إن اللي غزري بيت الزمانات نغرول باهنا وغرس ربي يرجع زولاتي بغاري زريت تحت الجان باهنا سمعت اسمي مالنا غرس الجنس في سنة المسيب يسيبون كي باهنا الكتابات الناس اللي عند الصوفي سباعي يكون كتابات الإمام جلال الدين السيوطي غلقيت هو العقيدة يوجد كل اللي سيحتاجهم مسلم التسن إن إظهرية الترجمة لكتابات سيدي عبد الرحيم السيوطي غلفيقان اللي شكون احتاج أشكون زغير تفاسر يسفايد جند من المسك يمكيس يقدر جند غير يستنى تعرض هو تعرض ويترجم كيس مثلا من القلادة ما أحاط به العنق يقدر الزجوج كيس كتبصر غير كتبتقى كانت تيفولوز يقدر الزجوج ما تكيزي سلطنو مكر سكرتي تفكيري هنا كيس تمتيكيرنت ما سحتاجات تنس نتغاية سرات مكرت جرب بنس نتي ولا كل ما يحب على غرس الأخير غير كانت أسي باين سيدي عبد الحميد الصوفي اللي السبب اللي جوج الكتابات يفسر سبوع الشهيد يختم دار المقدمات الدعاء إن أغارس الخير دار الناس يعوض ربي يمكن ولا يمسلم أجمعين إن النبي صلى الله عليه وسلم وأنه يرى ربي أفول كيسفهد الدنس أدغي يوفق ربي غير اللي حبه غير اللي يرضى آمين الكتابات يولد كيزغي اللي سنة سيدي جلال الدين السيوطي دار كان العقيدة العبادة الفقه المعاملات يختصر بها يتبع سيدي عبد الحميد الصوفي كتابات اللي يزيد كل يروش هو نشحيت غير كلينيت إيكا يكمل سيادة الخاتمة اللي باهرين تختصر ولا نتات يقراكيز يوسقسي في الحكم الزيارة نقدر النبي صلى الله عليه وسلم ويجاب الناس اللي تكمل الناس سيدي عبد الحميد الصوفي النواد اللي سكن الكتاب هذا ترحم ربي كمل وصل 23 ربيع النبوي وشكاز 1329 كتبوا أن اللي قال الغلط ولكن إصحاح 1392 هجرية على صاحبها أفضل الصلاة والسلام. والسكرات اللي قالت منظومة يسكرت في الأحكام الزري يخلني الكاز ولا تمغاري تقع تنظمت شحيت يبدلت الناظم ولا تنظم سيدي عبد الحميد الصوفي يبدا بكل زكران يستديروا تقاتا مازيغ تقاتا شحيت باش تشنف علمي ونسل ما يقصد بك يعني تستنظم انت نغديس كي وفكرة نظمت يا بني هي تنسش الحيط تنت تقربات وفي التين غلا خير الكتابات اللي غدا لجوبان السيوطي تقال 160 من الشهر ثم 7 صفحات وكان والنوري حقق الكتابات راهي يصغر تتمة لجوبان السيوطية ولكن تنظمت واحد تراس تيراس سكران سير جورني يبدا تينا ينيسم ديال ربي عبد الحميد بن الحسين الصوفي هذا سي صبح ربي إغفراز نظمات سكر يستشرحيت يسهل لي يسهل يونيران التيقرا يدعو يا رأس الخير السرسي دعو ربي يا سيدي يسفدني غير كازولاتي بغاري واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.